سلام حبوباتي، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة. انا الحمد لله اليوم جبت لكم فيديو جديدة وان شاء الله تنال اعجابكم. اللي هي حنحضروا مع بعض البنيون. كما راكم عارفين راهو قريب العيد، ما بقاش بزاف. راح نمد لكم وصفة سهلة وتانيك سريعة. واش نسحقوا حنا في المقادير تاع البنيون؟ نسحقوا كاس تاع ال gaufrette كنت رحيتو، مع كاس تاع الكاوكاو، ونص كاس تاع ال gâteau chocolat كما كنتو تشوفوا تاني كنت رحيتو. وباه نلمو حنا la pâte تاعنا نلموها بالعسل، ونزيدو نديرو برك لل goût نديرو شيكولا اوبتيلا، مغرفه كبيرة، وعندي لهنا مغرفه تاع المارغرين. من قبل ما نبداو في طريقه التحضير نقول لكم اذا كنتوا اول مرة تشاهدوا القناة ديالي ما تنساوش ديروا لي abonner والضغط على الجرس باش يلحقوكم كامل les vidéos جدد اللي نحطهم. دوكا يلا نروحوا لطريقه التحضير. جبت كما كنتوا تشوفوا هنا récipient حطيت فيه المكونات، ومن بعد نزيد الشيكولا والعسل ونبدا نخلط. وبلا ما نساو المارغرين. كما كنتوا تشوفوا هاي لك، بعد ما تشكلت لي على شكل عجينه كما كنتوا تشوفوا، نجي نفتحها هكذايا في يديا، وندير لها لداخل الحشوه. نحشيتها بتوفيا كراميل، وحده حشيتها بشيكولا كنت درت لها قطايف لداخل باش تجي تقرمش هكذايا، ونعاودو نغلقوا عليها غير كما كنتوا تشوفوا غير بالعقل، وتضغطوا عليها مليح باش تشكلكم دويره بهذا الشكل. ومن بعد ديروها في congélateur تحكم روحها مليح باش تجو تقلاصوها بالشيكولا. انا نكمل المكونات كامل اللي عندي ومن بعد نعاود نولو. كما كتشوفوا هنا جبت papier cuisson حطيته باش الحبات تاوعي كي نقلاصيهم نحطهم الفماك كي نشفو يتنحاو facilement. انا لهنا جبت شيكولا بيضاء وجبت هادو الحبيبات تاع الشيكولا يجوا فيهم داخل gaufrette، خلطتهم هذيك الشيكولا كما كتشوفوا بهذه الطريقة. ومن بعد نجي نقلاصي الحبة تاعي تاع البنيون. طريقه بزاف سهلة وتانيك ما تشدش اليد كما كتشوفوا هكذا. وكما كتشوفوا هاوليك البنيون تاعي في طبق التقديم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. دوكا حبيباتي ما بقى لي نخليكم ونقول لكم مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله. واذا حبيتوا كش وصفات ولا كش les vidéos ما عليكم غير تكتبوا لي في les commentaires، وانا اكيد راح نلبي طلباتكم. نقول لكم نحبكم بزاف بزاف في احلى متتبعات. مع السلامة.